يا خي حمار يا خي، يا ودي طفي الماتش وروح تجري للصالون. علاش واش كاين؟ في رايك شكون جات؟ شوف نقول لك حاجة، ادي حكايتك وقلع عليا خليني نتفرج الماتش. يا ودي جات تبارك لك عمتي اللي راجلها يخدم في فرنسا. ما تمسخرش. قول لي كاش ما جابت معاها ولا؟ والله ما نكذب عليك، شوف انا تبان لي يا جابت لك Play 5 يا راح تعطيك 1 مليون، 2 ملايين، قادر حتى 3 ملايين. ما عندها ما صاي ما تحمسني. شوف قول لي يا نروح دركا ولا خليني بعد شوية؟ ما زلت هنا بركة. يا ودي روح اش قد دير. صح OK اني رايح. يا ربي يا ربي يا ربي. A few moments later. استناي مالكش ما نجيب لك تاكلي ولا تشربي، عندي واحد الكاطو يدوب في الفم. لا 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 لا، اقعدي ما تعيش روحك، déjà دوك نزيد شوية بعد ونروح. السلام عليكم. ايه مرحبا مرحبا مرحبا، كل شيء مبروك، العقوبة للدكتوره والزواج ان شاء الله. يا ربي ان شاء الله ان شاء الله، والله ربي يحفظك، والله يعطيك الصحة ولدي، فرحتنا، فرحت داركم، فرحت يماك، الله يبارك على ولدي. شوف هذه من عندي. زعما كنا نحكم عليها من الضربة الاولى، دوكا تقول هذا مش راح دراهم، ايا نقولها معليش وخلاص. لا لا معليش ما بيناتناش، شكرا رانا famille وحده، خسارة عليك، normal ما بيناتناش. بقى نوع تاني، الله يبارك الله يبارك. ما انا هام كي ما حبش تديهم انت، هام عندي ماماك بالك تبدل رايك. يعطيك الصحة حنونه، نعاودها لك ينجحوا ولادك ان شاء الله. زعما طيح شبعان دراهم، انا مش مشتاق دراهم. راحوا الدراهم بح. واش داك ما تحكمش الدراهم؟ واش داك؟